غنبداو البريباراسيون ديال ليكزام اليوم ان شاء الله، وغادي نبداو باول فاريون اللي هي فولكان. اذا البروجي اللي غادي نخدمو عليه هو هذا اللي عندنا الفوق، وهنا لتحت عندنا لي كيستيون. اذا غادي نقراو لي كيستيون ونحاولوا نطبقوهم هنايا في هذا البروجي هذا. السؤال الاول كيقول لنا موديفي لي مارج ابليكي على لونسومبل دي دوكيمون، يعني هنا خاصنا نعطيو لي مارج للدوكيمون ديالنا كامل. اذا غادي نمشي ميزون باج مارج ونختار منها مارج بيرسوناليزي. سي بيان. الوغ وغادي نكتب هاد لي فالور اللي هما طالبين لينا هنايا. اذا لا هوتور 1.4، يعني كنديرو لا فيرغول ما كنديروش البوان، حيت الا درنا البوان ما غاديش يقبلو منا. ابخي ونقول لي اوكي. كنلاحظ بان لي مارج طبقوا. نمشيو للكيستيون الثاني، بوردور دو باج. غادي نعطيو واحد الاطار للباج ديالنا كامله، كريي اون بوردور دو باج ابليكي على لونسومبل دي دوكيمون. اذا لي بوردور كاينين عندنا في اونغلي كرياسيون، فوالا بوردور دو باج. قالوا لينا تيب انكادرومون، اذا غادي نختار انكادرومون. كولور روج فونسي اكسنتياسيون 1. اذا الا مشيت لي كولور غادي نلقى عندي هنايا rouge foncé accentuation 1. Voilà, كندير عليه كليك. ابخي غادير ماشي تيب، راها لارجور 1 sur 2 بوان. اذا غنختار 1 sur 2 ونقول ليه اوكي. فوالا كنلاحظ واحد البوردور راه طبق عندي تما. نهبط للسؤال الثالث، سو دو سيكسيون انسيري ان سو دو سيكسيون، يعني بغينا نديرو واحد سيباراسيون في الدوكيمون ديالنا. قالوا لنا افون لو تيتر éruption volcanique le plus meurtrière. نمشيو نقلبو على هاد éruption volcanique فين هي فوالا éruption volcanique le plus meurtrière. قالوا لنا افون، يعني افون هي هنا. سو دو سيكسيون دو تيب باج سويفون. اذا هنا غادي نمشي لميزون باج، غادي نلقى سو دو باج ونختار سو دو سيكسيون، النوع ديالها باج سويفون كما طلبوا منا. فوالا انا درك راني درت صوت سيكسيون، واخا بانت لي حتى حاجه ما تغيرات، ولكن راه هذا الدوكيمون الي سيباري. نمشي لكيستيون 4، موديفي لو ستيل. لاحظوا معنا هنا راه قالوا لنا موديفي، ما قالوش لينا ابليكي. كاين اللي تيكون تيزرب وهذه وتيدير كليك غوش على لو ستيل، لا قالوا لينا هنا غير موديفي. اذا غادي ندير كليك دغوا فوق هذاك لو ستيل اللي طلبوا منا، موديفي لو ستيل تيتر. اذا لي ستيل انا عارفهم عندي، كاين عندي في اكوي ستيل. نشوف كاع لي ستيل اللي عندي ونختار ستيل تيتر، لكن ما نديرش كليك غوش، كندير كليك دروا ونختار منها موديفي. اشنو طلبوا منا؟ اسباسمون ابري سي بوين. لي اسباسمون حنا عارفينهم كاينين في باراغراف، اذا فورما باراغراف فوالا اسباسمون و ابري وندير هنايا سي بوين. دابا نقول له اوكي اوكي، وهنا جاوبت على لا كيستيون. نمشيو لكيستيون 5، importer du texte, insérer du texte à partir d'un fichier, placer le texte sous le titre classification commune des volcans. يعني غادي نمشيو نجيبو واحد لو تكست ونبلاصيوه من تحت هاد العنوان. نمشيو نقلبو على classification commune des volcans، غادي يكون عندنا الفوق فوالا كما تنشوفو هو هذا. يعني قالوا لي سو خاصني امبورتي هنايا. اذا غنمشي لانسيرسيون اوبجي ونقول لي تكست دان فيشي. في ليكزام كاع لي فيشي اللي حنا غنحتاجو غنلقاوهم ديريكتومون قدامنا بلا ما نقلبو عليهم، لكن انا غادي نمشي للدوسي ديال الفولكان ونقلب على داك لو فيشي. قالوا لنا فيشي سورس كلاسيفيكاسيون كومان دي فولكان، فوالا هو هذا كلاسيفيكاسيون كومان دي فولكان، ونقول لي انسيري. فوالا طلعت بان لو فيشي لو تكست هو الي انسيري عندي، فوالا هو هذا. نكمل ابليكي ان ستيل. دابا ولاو طالبين منا انني ندير ابليكي لواحد ستيل ماشي موديفي. ابليكي ان ستيل او تكست لي 4 سو تيتر سو لو تيتر كاركتيرستيك دي فولكان. فين هي بعدا هاد لي كاركتيرستيك دي فولكان؟ فوالا هي هادي هي اللي قدامنا كاركتيرستيك دي فولكان. من تحت منها غادي نلقى 4 سو تيتر. الاولى سميتها فيزيور فولكانيك، فين هي؟ ها هي. ندير ليها سيليكسيون وندير كونترول، نبقى مورك على كونترول باش انني نسيليكسيوني العنوان الاخر، فولكان بوكليي
ونزيد نقلب على الأخرى دوم دو لاف إي ستراتو فولكان. دابا أنا سيليكسيونيتهم بربعة كما تنشوفو. مالهم قالولنا نطبقو عليهم لو ستيل تيتر 3. إلا رجعت لأكوي مشيت لي ستيل دياولي غادي نلقى واحد ستيل سميتو تيتر 3 اللي هو هذا وندير عليه كليك. سي بيان. Question 7. Colonne. Insérer des colonnes. Le texte à partir de fissures volcaniques jusqu'à pour la civilisation. فين غادي نلقى هاد لو تيكست هذاها sous le titre caractéristique des volcans. من فيزيور فولكانيك ها caractéristique des volcans ها فيزيور فولكانيك حتى تل pour la civilisation. نسيليكسيوني ونبداها حتى تلقى pour la civilisation ها هي. دابا انا شاد لو تيكست ديالي كامل. مال هاد لو تيكست هذاها قالوا لنا نديرو ليه نومبر د كولون 2. اذا لي كولون كاين عندنا في ميزون باج كولون ونختار 2. فوالا كنلاحظ بانه تقسم عندي ل 2 دو كولون. كيستيون 8. ليست. كريي اون ليست ا بوس. لي ليست ا بوس كاينين عندنا في اكوي. فوالا ها هي ليست ا بوس. Contenu sous chacun des 4 sous-titres sous le titre caractéristique de volcan. لاحظوا هما راه باغيين هنا الكونتوني يعني ما باغينش هاد لي سو-تيتر اللي تحت كاركتيرستيك. ها كاركتيرستيك ها لي 4 سو-تيتر اللي تحتها لكن هما بغاو لو كونتوني يعني باغيين هاد لو تكست. اذا غناخذ هاد لو تكست كالعاده كونترول نسيليكسيونيهم بربعه. هي مالهم قالوا لنا غنديروا لهم ديفينير اون بوس. الا مشيت لي بوس اللي كاينين عندي هنايا غادي نلقى ديفينير اون بوس غنكليكي عليها. من بعد بغاو بوس ا اوتيليزي فولكان بوين جي بي جي يعني هذا راها ايماج غنقول ليه ايماج غنقلب ديريكتومون نهار ليكزام غنلقاهم قدامي لكن انا هنا كالعاده خاصني نمشي للدوسي ديال فولكان اللي هو هذا ونقول ليه انسيري نقول ليه اوكي. اي فوالا لي بيس تزادو عندي لكن باقيين عندي جوج ديال لي زيتاب روتري بوزيسيون دي بيس و روتري دو تكست. محدي باقي انا مسيليكسيوني هادو بربعه غادي ندير عليهم كليك دروا فوق اي وحده فيهم بحال من هادو اللي مسيليكسيونين ونقول لي اجيستي لو روتري دو لا ليست. هنا غادي نلقى بوزيسيون دي بيس ونكتب ديك لا فالور اللي طلبوا مني اللي هي 1.27. فوالا وهنايا طلبوا مني 1.9. بعد ما كتبت هاد لي فالور ما نزيد نغير والو نقول ليه اوكي. اي فوالا تلقى عندي امور مزيانه. 9 طابلو اون تكست يعني طالبين منا واحد الجدول نحولوه لتكست. كونفيرتيسي لو طابلو اون تكست. طابلو سو لو تيتر كومبوزون دون ايريبسيون فولكانيك. فين هي كومبوزون دون ايريبسيون فولكانيك؟ فوالا ها هي ها الجدول كاين عندي هذا خاصني نحولو لتكست. اذا غنكليكي عليه من هنا باش نسيليكسيوني كامل ونمشي للاوتي دو طابلو ديسبوزيسيون ونختار convertir en texte. Voilà, séparer le texte par des marques de paragraphe. يعني séparer le texte par des marques de paragraphe. هي هذه النيت اللي كوشي ونقول له اوكي. فوالا ها هو الطابلو ديالي تحول عندي للتكست. La lettrine. Insérer une lettrine. Texte volcan en haut do document يعني غادي نقلب الفوق ديال الدوكيمون خاصني نلقى واحد الكلمه سميتها فولكان ها هي. ندير غير كليك ما نسيليكسيوني ما والو ونمشي انسيرسيون ليترين ولكن اش من نوع غنختار راه قالوا لي تيب دون لو تكست. فوالا ها هي دون لو تكست نكليكي عليها وها هي لا ليترين ديالتي تزاد. سمارت ارت. انسيري اي موديفي ان غرافيك سمارت ارت. مرحبا. سو لو تيتر كومبوزون دون ايريبسيون فولكانيك يعني غادي نمشي نقلب على داك لو تيتر كومبوزون دون ايريبسيون فولكانيك سو يعني هنايا اش من غرافيك سمارت ارت غنعطي قال لك غرافيك سمارت ارت ليست ابيس اوريزونتال. اذا غنمشي لانسيرسيون سمارت ارت ونختار ليست ومن هنا غادي نقلب في وسط هاد لي موديلات حتى تلقى ليست ابيس اوريزونتال اللي هي هذه ندير عليها كليك. فوالا ها سميتها ليست ابيس اوريزونتال ونقول له اوكي. فوالا هي ترسمت عندي هنايا الجرافيك سمارت ارت. فورم 2 سوبريمي ان فورم. عندي 3 ديال لي فورم قالوا لي مسح واحد وخلي هذيك جوج
فوالا غادي نمسح هذا مثلا، وها هو بقاو عندي جوج تنمسح عن طريق ديك سوبر اللي كاينه عندي في الكلافي، سوبريمي اللي كاينه في الكلافي. contenu pour la première forme niveau 1 en suspension، محدوم ما مسطرينش ليا عليها، يعني مكتوبه الكلمه بشكل عادي، فانا نقلب عليها راه غادي نلقاها غير حداها تما وناخدها ما نكتبهاش. فوالا اون سسبونسيون نسيليكسيونيها. سي ميو انني ندير كوبي من الكوموند من هنا، كوبي، ونجي هنا لو تكست ديالي ونقول ليه بليطون، ونقول ليه كولي، ولكن غنختار كونسيرفي اونيكمون لو تكست. فوالا حيت انا بغيت غير لو تكست ما شغليش في لا ميزون فورم ديالو. نيفو 2 قالوا لي من صندر حتى تلسكوري، اذا فين هي صندر؟ ها هي، نسيليكسيونيها حتى تلسكوري ونقول ليه كوبي، ونرجع لنيفو 2 ونقول ليه كولي. فوالا كنلاحظ زايدين عندي هنا جوج ديال لي زيسباس، ندير ليهم سوبريمي باش يبقى عندي فقط غير لو تكست اللي طلبوا مني. كونتوني بور لا دوزيام فورم نيفو 1 تيرستر. فوالا هي كاين عندي تيرستر هنايا كذلك، نقول ليه كوبي، نجي لهنا نقول ليه كولي، يعني خدمة سهلة كوبي كولي. نيفو 2 من لاف حتى تل تفرع. فوالا لاف حتى تل تفرع، هنا عندي خطأ خاصني ماشي مشكل، نقول ليه كوبي ونجي عاوتاني ونقول ليه كولي. فوالا انا خديتهم كاملين دروك. قالوا لنا هنايا ديمونسيون ديال سمارت ارت خاصها تكون اوتور 4 سنتيمتر اي لارجور 10 سنتيمتر. ما نجيش نسيليكسيوني هنا ولا نكليكي هنا، فانا هنا راني شاد نيفو 1 ديال فورم 2، هنا راني شاد نيفو 2 ديال فورم 2، ولا هنا ولا فاش نبغي نسيليكسيوني سمارت ارت فانا كنكليكي على هذا الاطار اللي بالبيض، نختار اي واحد يا اما من هنا يا اما من هنا، المهم هذا الاطار اللي بالبيض هو اللي تنكليكي عليه باش يتسيليكسيوني ليا السمارت ارت ديالي كامل. ابخي كنمشي لاوتي سمارت ارت فورما وكنلقى عندي طاي، ما نشونجيش لي طاي من هنايا، سي ميو ندخل هنا باش نتاكد من واحد الكوموند واش كاينه ولا لا. الا لقيت هذه عامره بحال هكاها لا نخويها، حيت اشنو كتعني هذه؟ غادي نربط الطول بالعرض، قد ما انا كنغير في الطول العرض كيتبدل، لكن الا كانت خاويه بحال هكاها فانا غادي نكتب الطول والعرض اللي بغيت كلشي غادي يكون عندي مزيان. الوغ نكتب تما 4 ونكتب هنايا 10 ونقول ليه اوكي. فوالا سمارت ارت ها هو رجع لبلاصتو. هنايا باقيين عندي كيلكو زونطري خاصني نمسحهم باش يرجع عندي التكست كما كان في الاول. نمشيو للكيستيون اللي موراه سمارت ارت ليجوند. اذا غادي نختار انا هاد سمارت ارت، ندير كليك كالعاده على الاطار اللي هو بالبيض ماشي وسط الفورم باش نعطيه واحد ليجوند. سمارت ارت ليجوند انسيري اون ليجوند بور لو غرافيك سمارت ارت. غادي نمشي ريفيرونس وغادي نلقى عندي انسيري اون ليجوند. فوالا فيغور ليتيكيت ديالها هو فيغور، ها هو ايتيكيت فيغور مزيان. ليجوند اللي هي هذه ليجوند غادي نكتب ديريكتومون لو تكست اللي عندي. لاحظوا كاين عندي واحد تيغي في السيسيه الاولى، عاد نكتب ايجيكتا فولكانيك par type. سي بيان. لكن البوزيسيون راه قالوا لي هنا سو لو غرافيك، ها هي بوزيسيون غادي نقول ليه سو لا سيليكسيون ونقول ليه اوكي. فوالا لا ليجوند زاد. نمشي عاوتاني كيستيون 13 importer du texte. Insérer du texte à partir d'un fichier. Placer le texte après le dernier paragraphe de document. نمشيو نقلبو فين هي لو dernier paragraphe de document. هنا كاين عندي غا ليماج بوحدها، اذا لو dernier paragraphe عندي راه هي هذه، من هنا غادي نانسيري لو تكست ديالي. كالعاده غادي نمشي لانسيرسيون اوبجي تكست دان فيشيي ونقلب على لو تكست. فيشي سورس قالوا لنا مونسانت الين اللي هي هذه مونسانت الين ونقول ليه انسيري. فوالا لو تكست ديالي ها هو شتو تانسير عندي في غير سطر واحد. تكست اون طابلو، هاد المره هادي واحد النص غادي نحولو لجدول. سي بيان. convertissez le texte en tableau et modifiez le tableau. Tout le texte tabule à partir de range jusqu'à stratovolcan sous le titre éruptions volcaniques les plus meurtrières.
باش نقلبو على هاد إيغيبسيون فولكانيك لي بليموريتيير. فين هي؟ ها هي. قالوا لي من رانج حتى تا ستراتو فولكان. إذا غادي نختار من رانج اللي هي هاديها حتى تا ستراتو فولكان اللي هي هادي، وندير ليه سيليكسيون كامل. غنوقف عند الحرف الاخر ونمشي انسيرسيون طابلو ونختار convertir le texte en tableau et voilà. قالوا لنا هنا ajuster au contenu. فوالا ها هي ajuster au contenu. من بعد قالنا séparer le texte au niveau des tabulations. séparer le texte au niveau des tabulations. ها هي كذلك كاين عندي هنا، ونقول له اوكي. فوالا الطابلو ديالي ها هو ترسم مزيان. ستيل دو طابلو، طابلو غريل 5 فونسي اكسنتياسيون 2. اذا الا كنت مسيليكسيوني الطابلو ديالي غنمشي لاوتي دو طابلو كرياسيون وغادي نلقى ستيل دو طابلو ونقلبو على داك لو ستيل اللي قالوا لينا هنايا. غريل 1 غريل 2 3 4. اذا هذا غيكون هو 5 لكنهم بغاو اكسنتياسيون 2. هاد الاول اكسنتياسيون 1 هذا اكسنتياسيون 2 ونكليكي عليه اي فوالا لو ستيل اللي ابليكي ويبقى الطابلو دائما سيليكسيوني. تخيل لو تكست باغ، غادي نرتبو داك الطابلو ديالي باغ نومبر دو مور اوردر ديكرواسون. اذا باش انني نرتبو الطابلو باقي سيليكسيوني كنمشي لاوتي دو طابلو ديسبوزيسيون غادي نلقى تخيل، ومن هنا غادي نقلب على نومبر دو مور. فوالا ها هي، وغادي نختار اوردر ديكرواسون كيما طلبوا مني وما نغير حتى شي حاجه. نقول له اوكي. فوالا ها هو رتب ليا من الكبير للصغير. انسيري لو تكست سو رانج دون لو كولون 1. يعني غادي نختار كولون 1 اللي هو هذا رانج، وغادي انسيري تحت رانج داك لو تكست اللي طلبوا مني اللي هو من 1 حتى 10. ونبدا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 et enfin 10. تنكتبهم هادو غير بالكلافي. في الاخر بغا يديروا معنا مراجعه يشوفوا عندنا الطابلو الصحيح. لي ديمونسيون دو طابلو doivent être de 11 ليني par 6 كولون. يعني هنا خاصو يكون عندي 11 ليني و6 ديال لي كولون، وفعلا هما اللي كاينين. اذا الجدول ديالي راه صحيح. طابلو ليجوند. انسيري اون ليجوند بور لو طابلو au-dessous du tableau، يعني لتحت ديال الطابلو sous le titre éruption volcanique كوما. غادي نختار هاد الطابلو وغادي نديرو ليه واحد ليجوند. الوغ نسيليكسيوني ونمشي كالعاده الريفيرونس انسيري اون ليجوند ونبدا عاوتاني. اول حاجه قالوا لي سو، يعني لا بوزيسيون خاصها تكون سو لا سيليكسيون، والاتيكيت خاصني نختار فيها طابلو. ها هي اتيكيت غنختار منها طابلو. ولا ليجوند غادي نكتب إيغيبسيون كلاسيك سولون. هنايا عاوتاني كالعادة تيغيبسيس هي الأولى ونبدا إيغيبسيون كلاسيك سولون نومبر دو مور. اي انفان نقول لي اوكي. حول لينا هذا لتحت. لا حنا ما بغيناش ليجوند هنايا، انما ليجوند بغيناها سو انسيري ان ليجوند. هو بوحدو حولها اوديسي. لا بغينا حنا سو لا سيليكسيون. نعاودو نكتبو عاوتاني ماشي مشكل. إيغيبسيون كالعادة ديك تيغيبسيس هي الاولى. إيغيبسيون كلاسيك selon nombre de mots. هيا étiquette tableau position sur la sélection نقول له اوكي. فوالا كنشوف لي جوند راه جات لتحت مزيان. كيسيون لي مورا ايماج. اذا هنا غادي نخدمو حنا على ليماج نمشيو نقلبو على فين هي. ها هي ليماج ديالنا. موديفي لابياج دو تكست اي لا بوزيسيون دو ليماج. اذا غنمشيو نموديفيو لهاد ليماج جوج حوايج، لابياج ديالها اي لا بوزيسيون. ايماج دون ايريبسيون فولكانيك هي هادي. ابياج دو تكست او ترافير. اذا غادي نمشي لوتي ايماج فورما في اورغانيزي غادي نلقى ابياج ونقلب على او ترافير اللي هي هادي ونكليكي عليها. فوالا ليماج تنشوف طلعت للفوق ولا كذا، انا ما شغليش فيها. المهم خاصني نبقى مسيليكسيونيها حتى تنسالي الكاستيون باش تشد بلاصتها.
horizontal alignement ça veut dire la position إذا غادي نمشي هنا position ونقول لي autre option de disposition ونبدا horizontal ها هي horizontal alignement voilà alignement droit voilà droit par rapport à marge مزيان و vertical كذلك alignement حتى هي vertical alignement bas par rapport à la marge ونقول له اوكي فوالا كنلاحظ ليماج هي جات شدات بلاصتها مزيان يعني ما نكونش تنجاوب في لي كيسيون وتبان لي شي حاجه تخربقات ونتخلع ما حدا محتار لي بارامتر اللي طالبين مني في لي كيسيون راني غادي انا مزيان ما نحكم على الحاجه حتى تنسالي الكيسيون ديالي 17 orientation changer l'orientation de la page 2 seulement orientation paysage voilà كنلاحظ بان انا راه بقاو عندي هنا دروك غير جوج ديال لي باج قالوا لي الباج الثانيه خاصني تبدل لها لورينتاسيون البيزاج ندير كليك في وسط هاد لاباج هادي ها الثانيه رقم 2 ونمشي لميزون باج اورينتاسيون ونختار منها بيزاج فوالا غادي نلاحظ بان باج 1 بقات بورتري لكن باج 2 ولات بيزاج حيت قالوا لنا باج 2 سولمون زون دو تكست انسيري اون زون دو تكست فين في باج 2 مزيان type de zone de texte citation abonde اذا لا زون دو تكست غادي نرسمها في هاد البلاصه اللي هي خاويه ونقول لي انسيرسيون زون دو تكست ونختار citation abonde ها هي citation abonde ندير عليها كليك فوالا غادي نلاحظ بانها ترسمات عندي في الصفحه الثالثه وليماج حتى هي نقزات للصفحه الثالثه ماشي مشكل نكمل خدمتي حتى تو كنسالي قالوا لي لو تكست اون استيم كونفيرون 500 مليون دو كذا هاد لو تكست هذا ما حدو ما مسيليكسيونيش ما دايرينش عليه سولينيومون الا انه راه كاين غير في شي بلاصه هنايا نقلب عليه ها هو اللي كنا درنا ليه قبيله امبورتي في داك الكيستيون الثاني ديال الامبورتي نسيليكسيوني ونقول ليه كوبي كوم سا ونجي ونديبلاسيه في وسط هاد الزون دو تكست يعني ندير هنا كليك ونمشي لكولي ونقول ليه conserver uniquement le texte. Voilà le texte جا عندي. هنايا بوزيسيون ديال لو تكست اوريزونتال الينيومون كذا غادي نمشي باش نضبط البوزيسيون ديالو غنمشي لاوتي دو ديسان فورما ونختار بوزيسيون ونجي لاوتر اوبسيون دو ديسبوزيسيون ونبدا عاوتاني نعطيه لي بارامتر اوريزونتال الينيومون غوش هي اوريزونتال الينيومون غوش بارابور لا مارج بارابور ا لا مارج vertical alignement bas ها هي vertical ها هي alignement غنختار منها bas par rapport à la marge ونقول ليه اوكي فوالا كنلاحظ بان الزون دو تكست ها هو راه شد البلاصه ديالو conserver la mise en forme citation abonde يعني قال لك خلي لا ميزون فورم ديالو كيف ما هو ما تغير منه ما تبدل ليه الوان ما والو 19 note de bas de page insérer une note de bas de page Placez l'appel de note directement après le mot mouritière dans le titre éruption volcanique les plus mouritières. يعني غادي نمشي لهاد العنوان éruption volcanique les plus mouritières وغادي نمشيو مورا هاد mouritière باش نانسيري نوت دو با دو باج وغادي نمشي لريفيرونس وغادي نلقى انسيري اون نوت دو با دو باج نكليكي عليها فوالا هو غادي يعطيني باش انني نكتب واخا تخربق عندي الدوكيمون لا نكتب حتى تنسالي عاد غادي نعرف شنو هو المشكل اللي عندي تكست دو لا نوت دو با دو باج هو اجونس سباسيال اوروبيان 2009 فوالا ملي كتبت لو تكست الوغ انا اكيد زيد عندي هنا واحد لونطري غندير لي غي سيبريمي كلشي غيرجع لبلاصتو فوالا ها هو كل حاجه رجعت لبلاصتها Lien hypertexte. Insérer un lien hypertexte. Utilisez le texte 1500 volcans actifs dans le premier paragraphe sous le titre Vivre avec les volcans. تحت هاد Vivre avec les volcans غادي نلقاه هو لو تكست ديالي 1500 volcans actifs وغادي نختارها هي بوحدها ونمشي لانسيرسيون ونختار lien hypertexte قالوا لي ادريس هو هذا نكتب هاد السيت في هاد الادريس هادي هنايا الوغ 3w ديريكتومون ونكتب ديك adatum.com ونقول ليه اوكي
هو عطاني لو لien hypertexte ديالي. سيني insérer un signe l'affecté au titre super volcan Lagon dévastateur. فين هي هاد super volcan Lagon؟ ها هي. من بعدها غادي نانسيري واحد لا سين، غنمشي لانسيرسيون لien وغادي نختار سيني. قالوا لي لو نون دو سيني سوبر، اذا هنا غادي نختار نقول لي سوبر ونقول لي اجوتي. فوالا. 22 افيشاج. موديفي لافيشاج دو دوكيمون، اذا غادي نمشي لافيشاج قالوا لي افيشي ريغل. الا لقيت هذه كوشي يعني هي ديك لا ريغل مسطره ما كتبانش، قالوا لي هما افيشي لا ريغل، اذا غادي ندير هنا كليك باش تولي تبان عندي لا ريغل هنا. وانا جاوبت على الكاستيون ديالي. 23 propriété de document. Ajouter une propriété de document Volcan. Objet Volcan. إذا les propriétés غنمشي للفيشيي غادي نلقى عندي propriété، نقلب هنايا على objet، ما لقيتهاش كاينه عندي هنا، غنقول لي afficher tous les propriétés ونعاود نرجع نقلب، ها هي objet ونجي لقدامها ونكتب Volcan كوم صافي، ها هي راها تسجلات عندي. ورجع للدوكيمون ديالي. 24 options d'enregistrement. Modifier les options d'enregistrement Volcan. Enregistrer les informations de récupération automatique tous les 15 minutes. لاحظوا راه قالوا لي هنا option enregistrement، يعني غادي نمشي للفيشيي ونختار option ومن option غادي نختار enregistrement. هنا بغيت enregistrer l'information de récupération automatique tous les 15 minutes. ها هي enregistrer les informations de récupération automatique tout غادي نكوشي هذه ونقول له هنايا 15 minutes. هنا قالوا لي incorporer les polices dans les fichiers. الا هبط شويه لتحت غادي نلقى incorporer les polices dans le fichier ونقول له اوكي. ومنين ساليت نسجل الخدمه ديالي، خاصني كل 5 ديال الاسئله جاوبت عليهم ولا 6 ولا هذيها نبقى نجي وندير كليك على انغوجيستري باش ما يضيعش لو طرافاي ديالي. وانا كنجاوب على كاع الاسئله خاصني نكوشيهم نهار ليكزام كاملين، يعني ما نخليش شي كيستيون ما كوشيتوش، يعني نقرا السؤال نجاوب عليه ندير كوشي ومره ندير انغوجيستري باش يتسجل ليا لو بروجي ديالي. اي في لافان نقول تيرميني و فيليسيتاسيون.